ما شاء الله ما شاء الله، الله اكبر. ودي كانت شقه كنت انا واخده لها الستاير بتاعتها، وكنت بخيطها على حسب ما انتوا طلبتوا مني. قلتوا لي لما تيجي تعملي ستاير في شقه وكده صور لنا. يلا بينا نبدا الفيديو على بركه الله. انا بصراحه كنت انا عامله جزء من الستاير معلقاه، والباقي وابني وجوزي ركبوا الباقي. فكانت كذا واحده طلبت مني قالت لي لما تيجي تركبي الستاير يبقى ورينا انت بتزميها ازاي وكده. دي مثلا لو الجدار كله دي بتاع اوضه النوم الاطفال. لو انا عامله الستاره مثلا متر ونص، انا بجيب لها حوالي مش اقل من 3 متر قماش. ممكن اجيب لها 4 5 متر. كل ما بتزيدي زي ما انت شايفه كل ما الكشكشه بتبقى شكلها لطيف وجميله. وفي ناس بتحبها تقيله وفي ناس بتحبها المتوسطه، على حسب ما الزبون يطلب منك او على حسب ما انت بتحبي. لان زي ما احنا متفقين كل واحد وله ذوقه وله على قد فلوسه زي ما بيقولوا. عايزه بقى دعوه منكم حلوه كده، وقبل ما نبدا الفيديو تنزلي بقى تعملي اشتراك لو انت ما اشتركتيش في القناه، وتفعلي زر الجرس عشان كل ما انزل فيديو تتفرجي عليه. اسفه جدا على التاخير، لان انا بقالي فتره طويله ما بنزلش. كان اللاوتر عندي كان فيه مشكله، وشركه وي بصراحه غلبتنا. الشركه دي مش احسن حاجه بصراحه. بس هعمل ايه، مضطرين ان احنا نفضل معاه لحد ما نشوف بديل. دي الكوبش اللي بتتحط في الستاير. دي بقى للشريط الاتنين فتله والتلاته فتله والاربعه فتله، زي ما انا شرحت كتير في فيديوهات قبل كده. الجدار اللي ورايا ده عاجبني قوي، اللي هو التقسيمات دوت. هي ما شاء الله الشقه ما شاء الله ما شاء الله، الله اكبر، يتهنى بيها. ومامته كانت حته سكره كده، ما شاء الله عليها. حما كيوت كده، يعني ما تقوليش ان هي حما خالص، ما شاء الله. آم، دعوة بقى منكم حلوة كده ان ربنا يسعدهم ويهنيهم على وش بعض، اللهم امين. دي بقى ده انا كنت عملت الخفيفة اللي هي بتاع اوضه النوم، ودي اللي هي التقيل. زي ما احنا اتفقنا هي جايبة القماش بزيادة، عشان كده شفت الكشكشة عاملة ازاي. الكشكشة شكلها جميل قوي، كل ما بتكشكش زيادة كل ما بيبقى شكلها حلو وشكلها لطيف. دي بقى هتتزم من النص كده، هوريها لكم في الفيديو. كل حاجة هوريها لكم في الفيديو. انا بصراحة ما بعلق يعني. جوزي اللي بياخد المقاسات بتاع الستاير وبجيب لي الستاير وانا خيطها، لكن انا بروحش حد ان انا اركب وكده. نادرا لما تكون في معرفة سابقة بيني وبين المكان اللي انا رايحاه، يعني مش اي مكان بعلق فيه. انا بقى لما باجي ازم القماش بسيب حته خيط كده، يعني بحب ان انا اسويهم عشان تبقى كلها مظبوطه. شوفي ما فيش خط سابق خط، كلها ما شاء الله الكشكشه مظبوطه. وكل ما تقلي في القماش، او يعني كل ما تجيبي القماش بزياده شويه كل ما يبقى معاكي الكشكشه كتير، عشان بس ما تجيبيش القماش قليل وتقولي الكشكشه بتاعتي مش كتيره ليه. هو على حسب القماش بتاعك. خلاص بسيب حته خيط كده اللي انتوا شايفينها اللي في ايديا ديت عشان تبقى معايا بزياده. وبعد ما علقتها بقت بالشكل ده كده. انا عامله الفرنشه من الجنبين، هي اللي طالبه كده ان هي تتزم من النص. لو هي هتتزم او هتتفتح من النص وتتلم الجنب ده على اليمين والشمال، بتبقي تعمليها الفرنشه على الجنب اليمين والجنب الشمال. هي بقى بتتلم البتاع دي كنت تزميمه من النص كده. ممكن تجيبي لها بقى شغل هاند ميد وكده واللي هو بتبقى مشغوله بالقماش. وفي اللي هي دي بضمها كده بمغناطيس واقوم لفاها وبتبقى بالشكل ده كده. بس احنا عاملينها اي كلام كده، لسه برضو هنسويها ونظبطها في الاخر عشان تبقى الكسرات كلها مع بعضها. هنخلص كده هنعلقهم كلهم، وبعد كده بقى نبدأ نظبط الكسر. لان كنا قبل وقفة العيد بيوم، العيد الكبير، وملحقناش اصلا ان احنا نعلق بقى ونفضل نلم الكسر والكلام ده. قلنا نخلص كله وبعد كده نقوم مظبطينه كله مع بعض. ودي بقى الفرنشة وتركيب الفرنشة. انا عايزه تخلي بالك جدا وانت بتركبي الفرنشة. الفرنشة دي كان السعر بتاعها ب120 جنيه تقريبا، والقمشة ديت كان سعرها 140 جنيه. انا بحب ان انا اقول لك التفاصيل كلها. والرابطة دي كانت عاملة الواحدة 140 جنيه. حبيت ان انا اقولك الاسعار والتفاصيل بالظبط عشان لو انت حابه تشتري او تنزلي يبقى عندك خلفيه. لان بصراحه في يوم كنت بتفرج على واحده يعني على اليوتيوب وكده، فكانت نازله تشتري ستاير وشريط. فلقيت اشترت الشريط المخرم كان بيقول لها ب50، فهي مبسوطه قوي ان جابته ب35 جنيه.
المتر الواحد ب35 جنيه، وكانت جايباه من وسط البلد في مصر. فاستغربت قوي، 35 جنيه المتر بس الشريط، ازاي؟ ده احنا بنجيبه ب10 جنيه، وايامها اصلا كان هو ب7 جنيه قبل ما يغلى. يعني الكلام ده، وهو اصلا كان بيتباع هنا ب7.5، وهي كانت جايباه ب35 جنيه، ففرق كبير جدا. فعشان كده قبل ما تنزلي روحي محل واتنين وتلاتة واربعة وعشرة. انتي الحاجة قعدت غالية غالية بزيادة، فانتي لو طلعلك في الحاجة 2 جنيه، ده كويس قوي ليكي. معلش انتي مش هتجيبي متر او اتنين، انت اكيد بتبقي جايبة بال20 متر وبال30 متر، لان انتي بتعملي كذا ستارة. فعشان كده ابقي روحي اسالي في محل واتنين وتلاته. اي ناس كتير تقول لك لا لا السعر دوار، لا مش في كل الاوقات. وبكده دي بقى الستاره من على بعيد. ركبنا الستاره اللي هي دول بتوع الصالون اللي انتوا اصلا كنتوا شايفينه في الاول. شفتوا بقى قبل ما بتعملي الستاير وبعد ما بتعملي وقبل ما بتفرشي، بصراحه كل حاجه بتبقى مختلفه جدا. الستاير بتدي منظر وبتدي تقل كده للمكان. وبصراحة الفرنشات بتاعه كانت حلوة، بس كانت تقيلة عن القماشة. فانت ما تجيبيش القمشة لا التقيلة قوي، الفرنشة لا التقيلة قوي ولا الخفيفة قوي. يعني لو في منها ب50 جنيه زيها كده بس خفيفة شوية، شغالة ومية مية وتمام. دي اوضة النوم الاطفال اهي، ان انا كنت واقفة عندها، دي كانت الطرقة، انما دي اوضة النوم الاطفال. آه، السراير دي برضو والحاجات دي كانت عمولة عند بيتنا. يعني كان واحد اللي عاملها، بس ما شاء الله ما شاء الله شغله 100 على 10. ما شاء الله، مش بشكر فيه عشان احنا اللي جايبينه وكده، بس بصراحة كانت الخامة بتاع الخشب جميلة جدا، والحاجة معمولة عمولة ما شاء الله. دي بقى انا بوريك الخياطة بتاعت الفرنش عشان تخلي بالك. مش اي حد مش اي حد بيظبط الفرنشه ديت على القماشه القطيفه. القماشه القطيفه ديت الخط اللي هو بيبقى عليه الفرنشه ده من اسبل ما يكن. بيبقى فيه مطه، فصعب جدا ان انت اللي تيجي تخيطي. اكيد اللي بيخيطوا وعارفين عارفين انا بقول ايه. ودي بقى الركنه اللي انا بقول لكم ان احنا عاملينها عموله، كان جوزي اللي عاملها وكده. ودي برضو الستاير دي كانت عجباني قوي قوي قوي. لونها مع اللون الحيطة مع كده كان عاطي ميكس جامد، ان انت الستاير غامقة والحيطة فاتحة، فما شاء الله عاطية كده بهجة كده في الايه، في الأوضة. ما شاء الله يتهنى بيها بالله عليكم، دعوة منكم حلوة كده. آه، ربنا يهنيهم على وش بعض. ودي برضو كانت عجباني قوي قوي قوي، اللي هي لونها تركوازي ديت، لا لونها كحلي. هو لا منه كحلي ولا منه تركواز، بس الصورة مغيرة، الكاميرا مغيرة شوية، هو بقى أغمق سنة. اسفة جدا على التأخير، بس والله زي ما قلت لكم غصب عني. ان شاء الله الفيديوهات الجاية هنزلها قريبة ورا بعضها يعني. والجبسن بورد ده كان عاجبني قوي، بس بصراحة يعني مرضتش ان انا اعمل تفاصيل الأوضة كلها عشان دي خصوصية. هوريكم برضو اوضه النوم دي عجبتني، ومعموله عموله برضو عند نفس النجار. ودي الستاير بتاع اوضه النوم الكبيره. شوف التفاصيل، انا جايبه لك كل التفاصيل، لا فيها ضمه ولا فيها اي حاجه. ابقى اركب لك الفرنشه دي بتتركب ازاي، شفت الخط ماشي ازاي، شفت التفاصيل. يعني مش عشان انا بصور، اقسم بالله ده خيطتي كده على طول الحمد لله. برضو الستاير متعلقه، هي دي كانت قصيره شويه لان كانت تحت التكييف. هسيب لكم برضو حته من الفرح كده في اخر الفيديو عشان تتفرجوا عليه اهو. ودي برضه تفاصيل، اداء التفاصيل، هو كان هادي وبسيط وسيمبل. الشغل اللي هو الناعم ده كان حلو قوي، عجبني قوي. بس مشكلته في حاجة واحدة، على ما اظن ان هو يلم تراب، او ان هو تنظيفه هيبقى عايز مجهود شوية. اهو انا جايبه لكم كل التفاصيل. ودي برضو السرير اهو، ده تنجدنا برضو. ودي تفاصيل السرير بكل حاجة بصراحة كانت عجباني جدا. يتهنى بيها يا رب. بس بصراحة انا مش عارفة الكابوتونيه ده عملي في السرير بالذات لان بتلم تراب وكده، ولا نظامه هيبقى ايه، مش عارفة. اللي جربه يقول. وده برضو كان من تنجيدنا كرسي التواليت ده اهو. انا جايبه لكم كل التفاصيل لان
يعني في بنات بتحب كده، وفي ناس بتحب ان هي ايه، تاخدي فكره من دوت، تاخدي فكره من دوت، عشان لما تيجي تعملي. بصراحه زي ما قلت لك، عاجبني قوي الشغل اللي هو على السرير والتسريحه وكده، بس بصراحه خايفه من قله النظافه. واحنا كمان احنا عندنا في الارياف، او مش بنقول الدلتا عموما، بيبقى فيها كميه التراب، فمهما تنضفي بتنضفي النهارده تاني يوم تلاقي التراب. اكيد كل اللي في منطقة الدلتا عارفين انا بقول ايه. اسيبكم بقى مع الفرح. بس اهم حاجة، لو انتي وصلت بالفيديو لحد هنا انا بشكرك جدا جدا. ولو ما عملتيش اشتراك انزلي اعملي اشتراك وفعلي زر الجرس عشان كل ما انزل فيديو تتفرجي عليه. واشوفكم فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استمتعوا بالفرح، بشكركم جدا جدا. واشوفكم فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.